السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر في فيديو جديد، في وحدة جديدة، في حلقة جديدة من لا كونتابيليتي دي سوسيتي اللي هي كونسيرني بلي ستوديون ديال سيمستر 4. ان شاء الله في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لا ديفينيسيون ديال الكونتابيليتي جينيرال، شنو هما لي سوسيتي اللي كونسيرني بهاد الكونتابيليتي دي سوسيتي، شنو لي زيليمون ولا لي شابيتر اللي غادي نخدموا عليهم. وبلا ما نطول عليكم ما تنساوش لايك الفيديو الا عجبكم ان شاء الله في الخير، وكومونتير وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم ان شاء الله. دونك بالنسبه لا كونتابيليتي دي سوسيتي غادي نحاولوا نهضروا على l'introduction شنو هي لا كونتابيليتي دي سوسيتي. نورمالمون كلشي اللي كنعرفو كونتا جينيرال، كونتا اناليتيك الى اخره، حتى هذه بحال الكونتابيليتي كتبازي على لا كونتابيليتي جينيرال. دونك لا كونتابيليتي دي سوسيتي est une branche de la comptabilité générale qui s'occupe des traitements comptables concernant les opérations juridiques. C'est-à-dire que la comptabilité de société est focalise, elle est consacrée sur les éléments, là, les opérations faites par les sociétés, voilà, qui ont un caractère juridique. Les opérations, au moins les principaux chapitres, les غادي نقراوهم حنا إن شاء الله. عندك سيدي les opérations ديال constitution، اللي غادي نقراو إن شاء الله في الشابتر الأولى. يعني الى لا سوسيتي الله غدير لا كونستيتيسيون ديالها، يعني au niveau de la création comment on va créer هاد لا سوسيتي، ماشي دون مانيير اللي هو يعني نجيبوا لي زابور الى اخره، وانما دون مانيير جيريديك. وكيفاش كتكون لا ريبارتيسيون اوسي ديال لي بينيفيس هي اللي غادي نشوفوا في الشابتر 2. او لي زوتر شابتر غنشوفوا الموديفيكاسيون دي كابيتال، c'est-à-dire انهم ملي كتكون عندنا سواء لوغمونطاسيون ديال لي كابيتال ولا ديمينيسيون ديال كابيتال، كيفاش كتوقع، شنو هما لي زيليمون اللي كي انفلونسيو على هاد لوغمونطاسيون ولا هاد موديفيكاسيون. واخيرا غنشوفوا ان شاء الله لا ديسوليسيون ديال ولا ليكيداسيون ديال هاد السوسيتي. يعني صافي واحد لا سوسيتي بغات دير ليكيداسيون جيريديكمون كيفاش غادي نديروا ليها. دون سو كور nous nous focalisons sur la société anonyme. علاش؟ حيت هي اللي كتكون عندها لي زوبيراسيون تري تري كومبليكي. باغ كونطخ لي زوتر سوسيتي عندهم داكشي ساهل، بحال ماشي بحال لي سوسيتي انونيم. بالنسبه لي سوسيتي انونيم في لا فورم جيريديك ديالها كاينين تقريبا 3 اللي غادي نشوفوا. كاين سوسيتي دي بيرسون، الكاركتير ديالها بطبيعه الحال انتيتيو بيرسونيل، ريسبونسابيلتي إليميتي. بالنسبه لي سوسيتي د كابيتال راه العكس ديالها، كتكون عندها ريسبونسابيلتي ليميتي والكونسيديراسيون ديال لي كابيتال. سوسيتي انترميديير تقريبا لي كاركتير يعني بحال صار، يعني فاش كنقولوا لي سوسيتي صار راه هي سوسيتي انترميديير. حنا غادي نشوفوا دون مانيير جينيرال لا سوسيتي انونيم كيفاش غادي نديروا ليها لا كونستيتيسيون. ولكن قبل في الشابتر ديال اليوم ان شاء الله ما نحاولش نهضر على بالضبط على لا كونستيتيسيون ولي زيتاب، وانما غادي نحاول ندوي على او نيفو ديال لا كونستيتيسيون شنو هما لي فري اللي كتخلص لا سوسيتي، كيفاش كتحسبوا هاد لي فري دو كونستيتيسيون، وشنو هما لي تيب ديال لي زوتر فري، شنو هما لي كاركتيرستيك ديال لا سوسيتي انونيم اللي خصنا نردهم البال، اللي كيتحطوا لكم بزاف لي كيسيون دو كور. وديك ساعتين في الفيديو الجاي ان شاء الله نبدا معكم الشابتر الاولاني اللي هي لا كونستيتيسيون دين سوسيتي بلي زيكريتور جورنال بلي زيتاب بكل شيء ان شاء الله. دونك اون سوسيتي هي واحد كونطرا باغ ليكيل d'où ou la plusieurs personnes mettent en commun leur rapport afin de partager le bénéfice. Alors هنا كنقولوا بانه d'une manière générale اي société هي واحد الكونترا اللي هي contracté par deux personnes au plus. علاش؟ l'objectif ديالهم هو انهم يعني يتشاركوا هذوك لي زابور المساهمات ديالهم كيلكو سوا لا ناتور ديال هاد المساهمات، كانوا دي زابور ناتور ولا كانوا دي زابور نيميرير. باش كنقولوا دي زابور نيميرير هنا كنهضروا على لي زابور اللي هما الفلوس. فاش كنهضروا على لي زابور اللي هما يعني او ناتور هنا كنهضروا على دي زيليمون اللي هما بحال مثلا لي ماتيريال، بحال مثلا تيران، بحال موبيلي دو بيرو الى اخره. هادو كيتسموا سو سون دي زابور اون ناتور. الوغ الى عطاك ديفينيسيون قال لك شنو هي لا سوسيتي، غتقول ليه سي ان كونترا باغ لاكيل دو au plus les personnes mettent en commun les apports nature et numéraire afin de partager le bénéfice. شنو هما لي كاركتيرستيك اللي غنتعرفوا عليهم اليوم ديال لا سوسيتي انونيم؟
لي برينسيبال كاركتيرستيك ديال لا سوسيتي انونيم. الاولى اول حاجه النومبر ديال لي اسوسيي يعني لي زاكسيونير يعني المساهمين ne peut être inférieur à 5 personnes ما خصوش يكون اقل من 5 يعني من 5 للفوق. لو مينيموم دو كابيتال اللي خص تحط يعني فيكسي باغ لا سوسيتي انونيم هو 300,000 درهم si les titres ne sont pas cotés à la bourse ولا كنقولوا حنا يعني ملي ما كنديروش لابيل à l'épargne publique هذه اللي كنقولوا لها. اي 3 مليون ديال درهم في لو كا ديال كونترير يعني الا كانوا كوتي على بورس ولا درنا لابيل. ثالث كونديسيون هو لو كابيتال بو اتر كومبوزي دي زابور اون ناتور اي دي زابور اون نيميريك يعني ماشي بالضروره نحكم على واحد لا سوسيتي انونيم نقول راه خص يكون عندها غير دي زابور اللي هما كيف كنقولوا اون نيميريك فلوس فقط ماشي غير تجيب لي فلوس هذا كافي انك تكون اكسيونير معايا. راه ممكن تجيب لي بيلون ديالك فيه مثلا تيران فيه ماتيريال ترونسبور وراه انت وليتي اسوسي معايا في لا سوسيتي انونيم ديالي. Le capital doit être intégralement souscrit à la constitution, c'est-à-dire انه حنا فاش غادي نديرو سميتو من ناحيه لا سوسكريبسيون يعني فاش غنكريو الشركه ديالنا خاصنا نحطو الكابيتال كله ماشي نحطوه نجيبوه يعني غير لا سوسكريبسيون ديالو كامل خصني نقيدو ها شحال غيكون الكابيتال ديال لا سوسيتي نصرح به كامل مكمول. رابعا ولا خامسا عفوا هما لي زابور اون ناتور دوف اتر ليبري اون توتاليتي دو لا كونستيتيسيون يعني ملي نديرو لا كونستيتيسيون خاصك لي زابور اون ناتور اللي قلنا بحال تيران ماتيريال الى اخره خاصو يتجاب كله. ما يمكنش تقول لي راه غنجيب لك الرويده ديال الطوموبيل والرويده الاخرى حتى من بعد او الكاراكاس ديال كما كنقول حنا الكاراكاس ديال لا فواتور حتى من بعد مرايات نو خاصك تجيب لي ماتيريال ترونسبور كله. Par contre, les apports en numéraire doivent être libérés au moins 25% du capital à la constitution. هذه اللي كنسميوها لانكار. فاش كنقولوا لانكار يعني الربع ماشي مشكل انه الكابيتال كامل ديال الشركه الا كان نيميرير ولا ديك لا بارتي نيميرير ماشي مشكل ما تجيبوهاش كلها ولكن في لا كونستيتيسيون لا سوسكريبسيون ديالها كلها ولكن من ناحيه لا ليبراسيون ماشي مشكل الا جبتو غير الربع. Le nom de la société doit être une dénomination commerciale. Les associés appelés ne sont pas responsables que dans la limite de leur apport. راه باينه هذه يعني ما كتحاسب يعني الا كان شي فايط ولا شي حاجه راه كنتحاسبوا معاهم غير في لي زيليمون ديال لي زابور ما كنتحاسبوش عليهم معاهم في شي حاجه اللي بيرسونيل ديالهم. Les parts sociales sont représentées par des titres appelés actions librement cessibles et dont la valeur nominale ne peut être inférieure à 100 درهم. اي اسوسي مثلا جا تشارك معايا ب 10000 درهم راه هذيك 10000 درهم غادي نقسمها مثلا على 100 درهم او موان نقسمها على 100 درهم باش نعرف عدد الاسهم اللي يساهم معايا بهم هوايا. Les apports en nature sont représentés par des actions appelées l'action d'apport. هادو les actions en nature. Les actions ou les apports en numéraire sont représentés par des actions appelées actions de numéraire. صافي هادشي اللي كاين اخوتي. دونك دابا غادي ندوزو شنو هما بعدا هاد لي زابور اللي كنهضروا عليهم حنايا من الصباح. لي زابور les apports en nature et les apports en numéraire. Les apports en nature signifient l'apport des biens, meubles ou immeubles. Ces apports donnent lieu à des évaluations de la part d'un expert appelé commissaire au apport. Normalement les apports en nature فاش غيجيبهم ليا واحد لاكسيونير يقول لي راه جبت لك واحد التيران بالقيمه ديالو 100,000 درهم ولكن اون طون كو حنا دي يعني دي اسوسيي اخرين ولا سوسيتي ديجا كريي ما غاديش نقبل ليه نيشان بهذاك لو مونطون ضروري كيكون واحد الخبير ليكسبير اللي هو كوميسير دو كونت ولا كوميسير او زابور عفوا هو اللي كيحدد ليا لا فالور اوريجينال ديال هذاك لابور. لي زابور اون نيميرير كما كنقولوا عمر signifie l'apport d'une somme d'argent فلوس. Les apports en industrie هو le savoir faire ديال l'associé يعني ديك l'expérience ديالو. Alors l'associé apporte dans ce cas son travail le savoir faire اشنو هو شنو هي la valeur ajoutée اللي غادي يقدم ليا في لا سوسيتي ديالي. Son crédit commercial يعني هو ديجا عنده دي كونيسونس عنده دي غولاسيون غادي يفيدني بها هو معروف مثلا مادام معروف غادي يجيب لي دي كليون
عنده دي كونيسونس مع دي غراند فورنيسور، عنده دي كونيسونس مع دي غراند انتربريز، يعني المعرفه. دونك هذا يعني ابور اون اندستري، ونورمالمون راه هو غلا يعني من ناحيه لا فالور غلا من لي زابور اون ناتور، واغلى حتى من لي زابور اون نيميرير. Ces apports sont en industrie dans la société anonyme. Les mêmes apports كنسموهم les apports purs et simples. بالنسبة les apports purs et simples à titre onéreux, ce sont des apports mixtes. يعني كاين les apports purs et simples وكاين les apports titre onéreux وكاين les apports mixtes. ثلاثة الأنواع. les apports يعني purs et simples هما اللي كيجيب ليا لاكسيونير بيغو سامبل، ما كيتسالهم حتى شي واحد شي ديت فيهم، يعني داكشي اللي كيجيب ليا، يعني جاب ليا فلوس ولا جاب ليا تيغان ولا جابهم وما كيتسالو حتى شي واحد شي حاجه في داكشي. لي زابور تيتر اونيرو حتى هما دي زابور جابهم ليا ولكن معاهم ديت، مثلا جاب واحد تيران وجاب ليا فلوس وجاب ليا ماتيريال ولكن ديجا مازال كيتسالو هو شي حاجه واحد فورنيسور. الوغ دونك هادو كيتسموا ا تيتر اونيرو. لي زابور ميكس هما هادوك بجوج. Ce sont des apports comportant des apports purs et simples et à titre onéreux. Remarque le capital social est constitué des apports purs et simples. يعني أنا ملي يقول لك l'entreprise calculer le capital de cette entreprise خاصك تحيد منهم les dettes، تنقص les dettes حيتاش أنت بغيتي تشوف les apports purs et simples. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لا كونطابيليتي دو سوسيتي. شنو هي لي كاركتيرستيك ديال الكونطابيليتي ديال عفوا السوسيتي انونيم، وشنو هما بعدا لي زابور. دابا باش نفهمو كثر يعني انه دابا لي زاسوسيي فاش كان انا اش غنشوفو في كونطابيليتي سوسيتي في لابارتي الاولى، انه ملي حنا نبغيو نكريو واحد لا سوسيتي شنو كيوقع؟ خاصني نتفق مع لي زاسوسيي ديالي يجيبوا ليا دي زاكسيون. ملي كيجيبوا دي زاكسيون انا كنبدا نفرق، ماشي دي زاكسيون دي زابور عفوا، وانا كنبدا نفرق هذا جاب لي اون ناتور، هذا جاب لي اون نيميرير، هذا جاب لي اون اندستري، هذا جاب لي بيرو سامبل، هذا جاب لي اتيتر اونيرو، لا هذا جابهم لي ميكس، وكان يعني نصفي باش يكون عندي دي زابور بيرو سامبل نت يعني خاليين ولا نحيد منهم لي ديت اللي فيهم. دابا احنا بغينا نكريو لا سوسيتي غادي نخلصوا دي فري، راه نشوفوا كيفاش كنخلصوا دي فري. Les frais de constitution, ce sont des frais généralement où la d'enregistrement provoque des frais comprenant essentiellement le droit d'enregistrement, la taxe notariale ou les frais divers. Le droit d'enregistrement. La constitution d'une société entraîne l'exigibilité des droits d'enregistrement qui ont pour effet d'assurer la conservation des actes, de donner date certaine à l'égard des tiers. L'auteur des droits d'enregistrement dépend de la nature des apports. Les droits d'enregistrement ce sont يعني دي تاكس كنخلصهم كنولي اكزيجي باني نخلصهم باش نكونسيرفي هادوك لي زاكت اللي كونتراكتي انايا في لا كونستيتيوسيون. بالنسبه لي زابور بيرو سامبل لوطو ديالهم 1%، يعني 1% اللي كنخلص عليهم. لي زابور تيتر اونيرو على حساب الا كانوا لي بيان ايموبل بحال تيران كونستركسيون 6%، كانوا فوند كوميرسيال ما عدا لي مارشانديز كنخلص 6%، كانوا دي ستوك اللي هما المارشانديز نيت ولا دي ستوك 1.5%، كانوا دي كريونس كنخلص 1.5%. غيبان لينا بزاف فاش في البراتيك فاش غادي يبان لنا اكثر. Remarque, la société a intérêt à imputer les dettes sur les apports de manière à réduire le montant du droit à payer. على حسب كيفاش انا هادوك اصلا ديت اللي خديت انايا امبيتو على اش. يعني ملي كيقول لك مثلا راه عندي فورنيسور وانا مازال ما عرفتش هاد الفورنيسور علاش خديته، واش على المارشانديز ولا على فوند كوميرسيال الى اخره. غنشوفوا هادشي في ليكزيرسيس باش يبان لنا اكثر. لو فوند كوميرسيال كديفينيسيون هو لونسومبل دي زيليمون كوربوريل اي انكوربوريل. صافي قال لك شي واحد شنو هو فوند كوميرسيال؟ englobe l'ensemble des éléments appartient à l'entreprise. Les humains représentent des éléments corporels, par exemple mobilier, matériel, marchandises. Éléments incorporels, l'achalandage clientèle. Ça fait. هذا هو فوند كوميرس. شوفوا معايا l'application. عندي واحد la société ABC a été créée à 5 personnes A, B, C, D, E. Les apports sont les suivants. A, B, C verse en numéraire. جابوا لي les apports en numéraire. جابوا لي الفلوس 150,000 درهم dans le compte bancaire de la société. يعني انا بغيت نكري واحد لا سوسيتي A B C فيها 5 ديال لي زاكسيونير A B C D E. صافي A B C جابوا لي 150,000 درهم. دي ها شنو جاب لي؟ هذا هو دي
جاب لي موبيلي بيرو، جاب لي ماتيريال انفورماتيك، جاب لي ستوك دو مارشانديز، بنك، جاب لي كابيتال، وكيتسالي واحد الفورنيسور. كابيتال هو لونسومبل ديال هاد لي زيرو بطبيعة الحال. جاب لي الفورنيسور. شنو كندير؟ وعطاني واحد الملاحظة: les estimations faites par le commercial de l'apport sont les suivants. فوند كوميرسيال كاع ما مذكورش هنايا، راه 75,000 درهم، يعني خصو يتزاد. ماتيريال انفورماتيك 10,000 درهم. شحال ماتيريال انفورماتيك؟ قال لي 15,000، يعني انا ما نحسبش 15، غنحسب 10,000. les autres éléments sont apportés par la valeur du bilan. صافي يعني احتفظ بلي زيليمون ديال البيلون. الا بغيت نحسب لهذا شنو جاب ليا، تبعوا معايا مزيان، نتوما راه غادي توقفوا هادشي وعاودوا خدموا. هادو جابوا لي 150. الا قال لي احسب لي كابيتال، هذا شنو غندير؟ 6000 زائد هذا 10,000 ماشي 15 حيت قالها ليا، زائد 4000 زائد 5000 زائد 75,000 ديال الفوند كوميرسيال ناقص هاد الفورنيسور ديت 10,000. داكشي اللي غيعطيني هو اللي جاب لي الدي. صافي ونباس. فيرس اون نيميرير 50,000 درهم، جاب لي نيميرير 50,000 درهم. ستوك دو مارشانديز 20,000 درهم، جاب لي مارشانديز 20,000 درهم. ماشين ب 50,000 درهم. اذا شحال جاب لي هاد خونا 50 50 100 مع 20 120. ترافاي فيها. Déterminer le montant de capital et le nombre des actions émises, sachant que la valeur nominale de chaque action est fixée 100 درهم. قال لك سيدي عطاني كابيتال، غنجمع لي زابور. صافي شنو جاب لي ا بي سي؟ جاب لي 150. شنو جاب لي دي؟ نحيد ديك ديت. شنو جاب لي صافي. Quel est le nombre d'actions d'apport et d'actions numéraires؟ عادي تحسب لي زابور اون نيميرير تقسمهم على 100 درهم اللي هي عدد لي زاكسيون، وتحسب لي زابور اون ناتور تقسمها على 100 درهم اون اكسيون. كالكولي الدغوا دونجسترومون على حسب اللي كان عطاني. قال لك الباسيف امبيتي سور لو فوند كوميرسيال، يعني ديك ديت راه غير على لو فوند كوميرسيال، يعني تحسبها غير على لو فوند كوميرسيال زائد لي زابور بيرو سامبل. كان نيميرو 2 قال لك الباسيف امبيتي بروبورسيونالمون او زابور، يعني على كلشي، يعني نحسب على كلشي. حنا غنمشيو دقه بدقه ونشرح لكم. نبداو بلو مونطون دو كابيتال. السؤال الاول هذا. لو مونطون دو كابيتال هو لا سوم ديال لي زابور بيرو سامبل. قلت لكم ا و بي و سي جاب لي 150,000 درهم، غتلقاوها في لابليكاسيون. قلت لكم بالنسبه يعني اش بقى لينا؟ بقى لينا لاكسيونير ديجا حنا عندنا بيلون ديالو. شنو كنديرو باش نحسبو الدي؟ غادي نشوف لي زيليمونات الثانيه. هاد 75,000 انا باقي عاقل عليها، راه ديال لو فوند كوميرسيال. 6000 ديال سميتو ديال ماتيريال، 10,000 ديال ماتيريال انفورماتيك كانت 15,000 ما كتحسبهاش، 4000 و 5,000 ديال لا بون. كتحيد دي فورنيسور صافي. داكشي اللي عطاك هو 90,000. ها شنو جاب لي لاكسيونير دي؟ لاكسيونير جاب لي دي زابور اللي هما ميكس، يعني نورمالمون راه ماشي ميكس كنقصد اتيتور اونيغو وكنقصد البيرو سامبل، نو ميكس كنقصد بها اون ناتور اون نيميرير. جاب لي 50 مع 50 100 مع 20 120. غنجمعهم. 150 مع 120 هي 260 مع 90 هي 360,000 درهم. ها هو لابور بيوري سامبل ولا لا كابيتال. حيت شنو هو لا ديفينيسيون ديال كابيتال؟ هو لا سوم دي زابور ابورتي بار لي زاكسيونير كيل كو سوا لا ناتور ديال هاد لي زاكسيونير، واش ابور اون نيميرير ولا ابور اون ناتور. انا خدو 360,000 درهم غادي نقسمها على 100 درهم. 100 درهم باش تعطيني عدد لي زاكسيون، حيت هو قال لي لا فالور نومينال دو شاك اكسيون هي 100 درهم. اذا غناخدو 360,000 نقسموها على 100 درهم غتعطيني 3600 اكسيون. هادي اون جينيرال، ماشي فرقت قلت راه هادو دي زاكسيون اون ناتور وهادو دي زاكسيون اون نيميرير، لا ما فرقتش. حنا نفرقو دابا لو نومبر داكسيون دابور اللي هما داكسيون نيميرير. ماشي دي راه صفيت ليه الامور ديالو جاب لي 90,000 درهم، حتى هو صفيت ليه الامور ديالو جاب لي 70,000 درهم، يعني هادو اون ناتور. غنجمعهم عطاتني 160,000 درهم نقسمها على 100 درهم غتعطيني 1600 اكسيون. النيميرير اش بقات ليا؟ هي 200,000 درهم. داكشي اللي بقى له غيس. غتاخد غير كابيتال 360 تنقص من هاد 160 تعطيك 200,000. بغيتي حسبها هاد 200,000 عاوتاني نقسمها على 100 درهم، حيت انا ديجا عارف بانه كل اكسيون كيدير 100 درهم. عاطيني هو لا فالور نومينال. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحس تعطيني 2000 اكسيون. دابا راه نشوفو اللي مهم عندنا حنا بغينا نتعرفوا عليه اليوم ولا في هاد لابارتي الاخيره هو كيفاش كتحسب الدغوا دونجسترومون. ديجا قلنا
بانه droit d'enregistrement ديجا قلنا بانه droit d'enregistrement متعلق بلي زابور اللي كيكونوا بيرو سامبل و اتيتر اونيرو بجوج غنحسبوا عليهم بجوج. فاش يقول لك حسب لي كالكولي لو droit d'enregistrement غتقول ليه نحسب على بيرو سامبل و droit اتيتر اونيرو. ردوا معايا البال فاش كنقول لكم droit d'enregistrement sur rapport et بيرو سامبل راه هو الكابيتال. فاش حسبتي الكابيتال ها هي شحال كابيتال 360 ألف درهم. ديجا راه غادي ترجعوا للكور غتلقاو في العلاقه انني قلت لكم لوطو ديال droit d'enregistrement هو 1% ديال لي زابور بيرو سامبل هو هذا غيعطيك 3600. دابا بغينا نشوفوا على اتيتر اونيرو يعني لي زيليمون اللي فيهم لي ديت. شكون اللي عنده لي ديت؟ واش ا بي سي؟ لا جاب لي غير نيميرير. واش لاكسيونير او؟ لا لاكسيونير او جاب لي الفلوس غير الفلوس وجاب لي ستوك وواحد الماتيريال. شكون لاكسيونير دي هو اللي عنده لي ديت. عنده لي ديت عنده فورنيسور عقلتوا عليها شفتوها في البيلون غادي ترجعوا ليها تشوفوها. اجي نشوفوا هذا عطاني كواحد قال لك اسيدي هذاك الباسيف يعني داك الديت راه كاين غير على الفوند كوميرسيال. شنو كندير اوتوماتيكمون غنمشي غنشد 10000 اللي هي ديت فورنيسور بما انه هاد 10000 متعلقه بالفوند كوميرسيال عارف انا ديجا لوطو دو فوند كوميرسيال هو 6%. اذا انا ناخذ 10000 نضربها 600 عطاتني 600 درهم نزيدها على 3600 تعطيني 3600 زائد 600 هي 4200 صافي باينه واضحه. يعني هذا هو droit d'enregistrement في الكا الا كان امبيتي سور سولمون سور لو فوند كوميرسيال. الحاله الثانيه عاوتاني غنحسب على droit d'enregistrement ديال بيرو سامبل نيت وعلى اتيتر اونيرو ولكن عطاني كادو. هاهي كادو قال لك الباسيف يعني 10000 ديال لو فوند كوميرسيال عفوا 10000 ديال لو فون ديال الفورنيسور ما مديوراش غير على لو فوند كوميرسيال راه مديوره عليهم كلهم مديوره على لي زيليمون ديال البيلون كلهم. اش كندير كدير بحال هكا طابلو كتقول ليه شنو جاب لي دي فوند كوميرسيال موبيلي دو بيرو ماتيريال انفورماتيك لو ستوك دو مارشانديز ولا بنك صافي ياك. شحال كيمثل هذا 100,000 درهم شحال كيمثل هذا من البورسونتاج 75 هذا 6 هذا 10 هذا 4 هذا 5. اذا هاد لي بورسونتاج راه هما كنمشي نشوف ديت شحال هو ديت ديال الفورنيسور هو 10000 درهم. اذا 10000 درهم 75% منها غادي نخلص بها الفوند كوميرسيال 6% منها غادي 10% منها درت على هذا وهكا غادي. اذا ديك الى هاهي 10000 شتي الطوطال ديال 10000 راه واحد وكتحسبوا يعني لامبيتاسيون ديال لي ديت كتقول عاوتاني هاد 7500 دابا شحال هو لوطو دونجيستخمون غنخلص عليها انايا بما انها فوند كوميرسيال 6% بما انها موبيلي دو بيرو 6% هادو لي زيليمون كوربوريل عقلتو عليهم انفورماتيك 6% مارشانديز لوطو 1.5% لي بنك يعني نيميريغ هنايا لوطو 0% كتحسبهم تجمعهم 522. هاد 522 هي غير اللي غتزاد دابا مع 3600 وغتعطيني لو دروا دونجيستخمون صافي. دونك هكا كتحسب لو دروا دونجيستخمون. كاينين دي يعني سميتو كما كنسميوهم حنايا دي طو اخرين ولا دي تاكس اخرين بحال لا تاكس نوتاريال بحال لي فري ديفير ماشي مهمين بزاف وغنشوف الاستاذ شنو واش خدم معكم هاد لو دروا دونجيستخمون ولا لا وديك الساعتين. دونك كنتوقف هنا بلا ما نطول عليكم. كان معكم مراد الاستاذ مراد إدر في فيديو جديد في لا كونطابيليتي دي سوسيتي. الحلقه الاولى اللي متعلقه بشابيتر انترودكتيف بلوس ما يسمى بلي فري دو كونستيتيوشن. ما تنساوش واحد ابوني معاكم تشير الجرس باش يوصلكم ديما جديد كومونتير زويون الى عجبكم الفيديو وطاقيو صحابكم باش يستافدوا. كل نهار تحدي الى اللقاء.